حبايبنا وزمايلنا، زمايلنا الكرام، اهلا وسهلا فيكم. واليوم هيك جبنا لكم احلى تشكيله خضار وفواكه معلم سورية بالطيارة لعنا لهون لدار الكرم. قرب شوف ما شاء الله على هالمرايا، باذنجان الاسود البلدي معلم، شيء بشهي الالف. قرب لهون، قرب على الطيب يا معلم. شوف شوف على هالكوسه يا معلم، لشيخ المحشي للمحاشي، كوسة سورية fresh معلم من البستان على الطيارة لعنا. البطاطا السورية الاسبونتا معلم، البازيلا السورية معلم، شوف ما شاء الله على هالبازيلا. وفي عندك السبانخ السورية، شيء ولا اروع من هيك، شيء على الاول. شوف ما شاء الله معلم الفقوس والقته، شيء فاخر على الاخر. النعناع السوري، شوف ما شاء الله على النعناع يا معلم، نعناعات معلم بشهوا القلب. والطرخون موجود معلم، يا عيني على الفول البلدي. شوف معلم الفول البلدي السوري ال extra، المالطيه السورية موجودة، والعجور السوري موجود. شوف يا معلم لوز اخضر سوري معلم حامض وحبه جامبو. قرب لهون اقول لك، شوف ما شاء الله هون معلم في عندك التوت السوري الهزاز، الحبة مثل العسل. والجارينك، الجارينك السوري معلم الحبة الحامضه.